منفقين اظن. والمنفقين، المنفق كلمة أنفق ونفق وكل دي هي مأخوذة من كلمة يعني كده من نفق الحمار، يعني مات. نفقة السوق يعني بضائعها انتهت. سوق نافقة يعني لم يعد فيها ايه؟ بضاعة، خلاص نفقت، ذهبت البضاعة. فنفقة مأخوذة من هذا المعنى لتشعرنا أن الإنسان حين ينفق يميت هذه من نفسه، فلا يتذكرها لمنفق عليه، ما يفتكرش ان هو عمل في ده كذا وعمل في ده كذا وعمل في ده كذا، انتهى كل شيء خلاص. الله ليه؟ لانه هو ما عملهاش كده، ده فقط لوحة عرض عليها فضل القدرة العليا، لوحة فقط، ما تقعدش تمن عليه وفكرها له بقى وكل ما يحصل حاجه يقول يا تبقى مش نفقه دي. بقى كلمه نفقه ماخوذه من ايه؟ من نفق الحمار يعني مات، ونفقه السوق ذهبت بضائعها. يريد الله من كل انسان يخرج شيئا من ماله ان الشيء ده ايه؟ انتهى كل شيء من ذهنه، ولا يفتكر ولا ابدا. طب المنفقون قال لك نعم، لان دي عليها الكون. طب المنفق يقتضي منفق ويقتضي منفقا عليه ومنفقا به. طب المنفق هو المؤمن، والمنفق عليه المنفق عليه فقير. طيب والمنفق هو الخيرات اللي بتيجي. الخيرات دي بتيجي ازاي؟ بتيجي نتيجة الحركة، حركة في الحياة، وحركة المتحرك في الحياة تقتضي قدرة. فإذا كان إنسان عاجز ما عندوش قدرة من أين يعيش؟ يبقى لازم ربنا يضمن له في حركة القادر ما يعوله، ولذلك جعل القدرة عرض من أعراض الحياة. معنى عرض يعني يبقى ده قادر وبكرة يبقى عاجز، وما دام عرض أؤمني ساعة يطلب مني أن أنفق وأنا قادر على غير قادر، أقدر إنني ما دامت عرضا من أعراض الحياة وأنا من الأغيار وعرضا أن أنا أبقى عاجز، برضه أقول ما هاني لما أبقى عاجز هيجي يديني. يبقى ده التأمين ولا لا؟ هذا هو تأمين المؤمن، بيدي عند قدرته علشان لما تيجي له أغيار ويبقى عاجز يجب اللي إيه؟ ولذلك يجب أن تلحظ في الحكم لا ساعة تطالب أنت بأداء مطلوب الحكم، ولكن ساعة يؤدى إليك مطلوب الحكم. فالذي يطلب منه أن ينفق يقول له يا أخي قدر إنك أنت هتبقى عاجز، كنت تحب إن الناس تديك ولا لا؟ أهو ده التأمين. بس التأمين في يد مين؟ في يد الله. تأمين في يد مين؟ في يد الله. يبقى إذن ما دامت الأغيار عرضة إن القادر يبقى عاجز والعاجز يبقى قادر، يبقى ساعة ينفق المنفق يميت أنه أنفق، ما يفتكرش وجه اللي أنفق عليه، ما يدراش حد. ولذلك رجل تصدق فأخفى حتى لا تعلم إيه شماله ما صنعت إيه. يبقى حتى نفسه انتهى كل شيء. وبعد ذلك تقدر أنك ساعة تعطي تدخر لتأخذ، إما أن تأخذ إن طرأت لك أغيار في الدنيا، وإما أن تأخذ من يد الله في الآخرة أضعافا إيه؟ أضعافا مضاعفة. يبقى إذن المنفق هو الذي يؤمن لغير القادر حركته في الحياة ضمانا لنفسه إن لم يقدر أن يوجد ما يؤمن. هؤلاء المنفقون الذين يسعون العاجزين يعطون لله بروزا لحكمته في الوجود، لان احنا قلنا ما دام ربنا خلقنا وخلق ده قادر وده عاجز، قال لك علشان ما تعرفش ان القدره لازمه الخلق مش ميكانيكا، لا، عشان اذا قدرت ما تعرف انها قد تسلب. ما دام تسلب تبقى لازم متمسك بالقيوم الذي يقيمها لك دائما.
عشان ما تعرفش انها مساله يعني مش احنا انفلتنا من ربنا وخلقنا قادرين وانتهت المساله. يقول لك لا دي اغيار تروح وتيجي، وما دام تروح وتيجي لازم تحط دي، والا كما قلنا سابقا دي تتطلب الامر بالنفع، ان الله جعل المنفقين وصفا من اوصاف الذين اتقوا والذين اعد الله لهم الجنات تجري من تحتها الانهار. دي علشان ايه؟ علشان يحمي الضعيف اللي خلقه لحكمه، الضعيف الذي خلقه لحكمه، وده مش اخذ منك ابدا، ده مناوله. هذه المناولة ليه؟ لأنك ما كان لك ما يزيد على حاجتك إلا بحركتك في الحياة. هذه الحركة في الحياة تقتضي عقلا يخطط للحركة، وجوارح بطاقة تنفذ المخطط الفكري، مش كده؟ ومادة بتفعل فيها، أرض تزرع ولا صناعة تصنع. أي شيء من هذا لك في الكون، لا المخ اللي بيدبر ويخطط ولا الطاقات اللي بتبذل دي لما بتشوفها اتنزع. واحد ما ربنا نزع مخه بقى مجنون، واحد ربنا نزع حركات مثلا اجهزته بقى ايه؟ بقى ضعيف. ربنا منع عنه الماده اللي يتفاعل معاها. اذا ما فيش حاجه من دي ذاتيه لك، تبقى بتاعت مين؟ بتاعت الله. يبقى اشتغل مضارب عند الله، اديله بقى حق، واديله الحق مش هو عايزه، لا ده هو عايزه لاخوك وهيعوز ليك اذا عنا لك حاجه تبقى تاخدها. يبقى المنفقين دي صفه من الامثله. شوف بقى، يبقى الحق سبحانه وتعالى جعل في الصبر صلابه اليقين الايماني في النفس البشريه، وفي الصدق انسجام مع واقع لا اله الا الله، وفي النفقه حمايه الايه؟ حمايه العاجز الذي ايه؟ لا يقدر. وبعد ذلك يعود إلى نفسك عودة أخرى. والمستغفرين بالأسحار.